مساء الخير، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة هنكمل مجموعة تانية من الطيور اللي احنا رسمناها بطريقة سهلة وبسيطة وخطوة بخطوة مع بعض. انا بتكلم في السن من 5 ل 8 سنين يجيب ورقة وقلم ويبتدي يرسم معايا. ما ننساش قبل ما نشوف الفيديو نعمل لايك على الفيديو وسبسكرايب للقناة للناس اللي لسه ما اشتركتش، وميرسي جدا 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 على التعليقات الحلوة الجميلة. تمام، هنبتدي اول حاجه مع بعض. احنا هنعمل الطاووس. اتفقنا مع بعض ان احنا هنحول اي شكل قدامنا عايزين نرسمه لاشكال هندسيه عشان يبقى سهل علينا. اول حاجه هعملها الراس، هعمل شكل بيضاوي هميله شويه. بعدها بشويه هنعمل الجسم برضو بيضاوي اكبر. هنيجي من هنا هنوصل الراس، الرقبه، ونظبط بقى، يعني ندي هنا حته كده مايله، نعمل الجسم بشكل حلو. نعمل له الديل بتاعه يبقى ديل صغير كده. نظبط الجسم. هنعمل العين. هنعمل اللي بيبقى فوق الراس. طبعا معروف الطاووس بالريش بتاعه الجميل. هنيجي ونعمل الريش بتاعه كده، وفي اخر كل ريشة هنعمل شكل نقطة المية. جوه كل واحدة برضه هنعمل واحدة صغيرة. وهنعمل الرجلين. نظبط بقى، لو في حاجة زيادة في الأشكال الهندسية اللي احنا رسمناها هنشيلها، احنا مش عايزينها. الحتة اللي هنا عند الرقبة مش عايزينها، وعند الديل هنعمل البق بتاعه. تعالوا نرسم تاني حاجة معانا، نرسم البطة. هنعمل الراس دايرة، وهنعمل الجسم بيضاوي. البطة ما بيبقاش ليها رقبة طويلة زي الوزة اللي رسمناها المرة اللي فاتت، فاحنا هنقرب الاتنين من بعض. هنوصل الرقبة وهنظبط بقى الجسم زي ما اتفقنا، يعني هننزل كده شوية. نعمل الجناح. هنعمل العين، بقها. نمسح الحاجات اللي ملهاش لازمة مش عايزينها. هنكمل باقي الجناح والديل. هنعمل المية والجناح كمان هنبينه اكتر. كده خلصنا البطة بتاعتنا. تعالوا هنرسم دلوقتي مع بعض البغبغان. سهل جدا جدا. هنعمل دايرة بتاعة الراس، والجسم هنعمل شكل بيضاوي، والديل هنعمل بيضاوي برضو. انا بحاول علشان يعني اقرب حاجة للشكل يعني.
هعمل العين. الوش هظبطه ازاي؟ هعمل حرف اس كده صغننه من هنا، هعمل البق او المنقار بتاعه. الجسم هظبطه. ممكن نمسح برضه عشان ما ننساش نمسح حاجات الزيادة. هعمل الريش بتاعه ممكن شكل كده زي البيضاوي بس مش هنكمله نص. نعمل الريش بتاعه من الناحية دي ومن الناحية دي. الديل بتاعه نظبطه بقى. بقينا الرجلين بتاعته نعمل ان هو واقف على غصن شجرة، وهنعمل له الصوابع بتاعته كده. كده يكون خلصنا البغبغان بتاعنا. طيب تعالوا نعمل حاجة تاني. النحلة ممكن نعملها بشكلين، حاجة كده مواجهة لينا بصلنا، وحاجة تاني وهي بتطير بالجنب. هعمل الراس دايرة، وهعمل الجسم بيضاوي، هعمل لها الديل. تعالوا بقى نظبط. هنعمل لها العيون، هنعمل لها البق، وهنعمل لها القرون بتاعتها. الجناحات هنرسم ده الجناح من الجنب بتاعنا من ناحيتنا. الجناح التاني هيبقى صغير ومبين منه جزء بس، مش هنبينه كله. الجسم بتاعها بيبقى خطوط اسود في اصفر. هنعمل لها الرجلين. كده نكون خلصنا الفراشة اللي بتطير. تعالى نعمل الفراشة اللي هي بتبقى وشها لينا مواجهانا. هعمل الراس دايرة وبيضاوي في الجسم، الجناحات بتاعتها زي جناحات الفراشة. اتعلمنا ازاي امبارح الفيديو اللي فات. والقرون بتاعتها، وهنعمل برضو نفس الخطوط. كده خلصنا النحلة بتاعتنا. تعالوا بقى نرسم حاجة تانية. نرسم الهدهد، برضو سهل جدا يا جماعة. هنعمل دايرة بتاعة الراس، وهنعمل بيضاوي هنخليه مايل شوية، ومن تحت تعالوا نعمل الديل أقرب حاجة ليه المستطيل. طيب تعالوا بقى نظبط فيه. الجناح هنخليه كبير شوية عن البيضاوي اللي احنا عملناه.
هنظبط الجسم. الديل. نشيل الزيادات اللي احنا مش عايزينها. هنعمل له العين. هنعمل هنا حرف سي صغيرة، ونعمل البق بتاعه. من فوق على الهدهد بيكون فيه زي مش عارف، زي تاج كده. وهنشيل الخط اللي فوق ده. بكده نكون خلصنا كمان شكل الهدهد. هنعمل له جذع الشجر اللي هو واقف عليه، والرجلين. كده نبقى خلصنا الهدهد. ده كل اللي رسمناه النهارده في الحلقة بتاعت النهاردة. يا رب يكون عجبكم وخطواته تكون سهلة وبسيطة. لو حد عايز يرسم حاجة معينة يكتب لي في التعليقات عايز يتعلمها ازاي. ما تنسوش لايك على الفيديو وسبسكرايب للقناة. اشوفكم الفيديو الجاي. باي.